السكر امبارح 15000 ليرة، شاي ما عم نحسن نساوي. إذا بدي آكل اشرب ابريق شاي، آكل خبز حاف وشاي، بدي 4000 ورقة بس، وجبة واحدة بس، ابريق شاي وكام خبزة. هي رغيف 250 ورقة، هذا رغيف. هدول 500 ليرة، هدول 500 ليرة لابني هذا رشيد ما بيقدوه، هدول ما بيشبع فيهم. إذا بدي آكل بيض، 6 بيضات حقهم 2400 ورقة، إذا نحن 3 بالبيت، إذا كل واحد بيضتين حقهم 800 ورقة، 2400 ورقة، وبدي خبز ب1000 ورقة، وجبة واحدة 4000 ورقة بتكلف. كيلو الشاي عمرها ما صارت، كيلو الشاي ما عم نحسن حقه 50000 60000 ليرة كيلو الشاي. هدول الشايات، هدول الشايات حقهم 500 ليرة، هدول 500 ليرة هدول الشايات، عمرها ما صارت. هالوضع تبعنا لك شيء بيطعي والله العظيم، لك نتمنى نموت والله. كل يوم وقت نوم بقول ان شاء الله ان شاء الله يجي شي صاروخ فوق مني يموتني واخلص من عيشة. لك الوضع كثير سيء، ما عندنا شيء بيعه. امبارح حرقت هدول اللحاف، اللحاف حرقته هون لحتى سويت، لحتى طبخنا هدول. بنلوث هدول من الطريق، بنلوثهم لحتى نحرقهم بالصوبيا. هدول بنلوثهم من الطريق لحتى، وكل العالم هيك 85% هيك العالم بيلقطوا من الطريق لحتى يحرقوا ويساوي طبخة، يساوي لقمة. في ناس عم تبكي من جوعها بهالأولاد، في ناس بتقتل أولادها. الولد بيقول له والله جوعان، والله لك بدي آكل، بيقول لك هلا بعدين بنجيب، ما معنا نجيب، بكره بندبر. وهلا وفي ناس بتنام بلا أكل والله العظيم. لا حول ولا والله في ناس بلا أكل دايمة، وجبة ما بيحسنوا يجيبوها ياكلوها. هالحالة كثير صعبة. نحن 3 بالبيت ما عم نحسن ندبر حالنا، كيف اللي عنده 5 أولاد؟